أحب صدفتي جدا. جورج، أيمكنك إيجاد صدفة؟ صدفة! هذه ليست صدفة. بيبا محقة، هذه ليست صدفة، لقد وجد جورج حفرية. ما هي الحفرية؟ الحفرية هي ما يتبقى من الحيوان الذي عاش قديما عندما كان هناك ديناصورات. ديناصور. البرك الصخرية ممتعة. أجل، إنها ممتعة لنا، لكن ليس للسمكة الصغيرة. سمكة؟ أين؟ إنها مسكينة فهي محتجزة. أوه. السمكة الصغيرة تقول إنها تريد العودة للبحر. ربما يمكنك استخدام وعائك لإنقاذها. أجل. تنقذ بيبا السمكة الصغيرة بوعائها. لا تقلقي سيدة سمكة، ستعودين قريبا لأصدقائك. وداعا سيدة سمكة. وداعا. أنا أحب برك الصخور. بيبا بيج.